عندي فراخ بالبسكوت المملح جديده جديده. طب عندي يعني انا لا في توم باودر ولا بصل باودر ولا ملح ولا فلفل ولا ايه. اه في ملح وفلفل حضرتك الحقيني بشويه توم باودر وبصل باودر باذن حضرتك وشويه بابريكا شويه جنزبيل نحاول نخليها ليها طعم. معلش سامحيني فين في التلاجة؟ امال ما قلتليش ليه؟ ما طلعتهاش ليه؟ ولا ده غيرها؟ حاضر يا باشا انا خدام ساعتك كمان. بص يا ست نهلة ده زعتر ده اريجانو ده شوية توم باودر ده جنزبيل باودر ده بهارات ده توم فريش ده ملح ده فلفل حلو كده. وادي عصير ليمون. انا لازم اعمل حاجه يكون ليها طعم جميل عشان الناس ما تضحكش عليا. ده ليمون وادي كمان ميه بصل اهو. ادي ون ونين هنخليها محمله شويه كده. يا استاذ جمال افندي مش المفروض دي فيها معاها جرنش شيبسي فين في العيش؟ اه انا اسف سامحني انا اسف معلش. هات لي بقى شويه خس تاني. اه دي سندوتشات يا جماعه خلي بالكم. معلش جيت اغلط نسيت. قوم بقى ايه؟ ادي اللبراي بتاعي حبه جنزبيل حبه توابل توم باودر. بحبش العمليه تحبيشه حلوه. نجيب بقى الفراخ بتاعتي كده نشبعها بالدقيق نلحم دي على دي كده كده نخليها كده مع بعض شوية هنطلعها بعد كده قطعة واحدة ماجيك. العيش بتاعي بفتحه انا ساب الفراخ بتاعتي في الفريزر شويه عشان تشك دي هخشها كده بالفرن تاخد تحميصه 1 2 3 4 5 6 8 برضو زيهم عشان ما فيش حد احسن من حد اهم في الفرن. ده مش بالبقسماط يا جماعة ده بالبسكويت المملح لان المعلم بيقول لي دي فراخ بانيه كده. حطينا هنا الدريسنج بتاعنا اللي هو المينيز والكاتشب والمستردة وكل حاجة ونبدأ نعمل الفراخ بتاعتي. بصلي بقى كده يا باشا ده الخاص بتاعي كده. قوم بقى ايه ابص على الفراخ بتاعتي اللي بتتحرق دي حرقت منها وانا مش واخد بالي. طبعا التاني بتلكك ببص التاني بتلكك وببص
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الطعم هايل. ادي رينج اونيون حبيبي يا رسول الله اهو.